يقمر. وحق هذا الامام الحسين وهذا موسى صدق تحكي عمي؟ سبع بنات وحق هذا الامام الكاظم، هذا الامام الكاظم خلف الله على محرم. صدق تحكي؟ وداعة الحسين. ريوق ماكو؟ وداعة الحسين ما كان رجال. سبع بنات؟ ابن حسين الشهيد حسين سبع بنات. ايش عم تغدى ما تحكي، هذول يحرقون بالتنانين. حما الله خاف الله. يعني انا والله مرات اتحجب اقول يا رجل يعني ذولا ماكو فد عقل، يعني وين تانية البشر؟ كيف خافوا الله يا سياسيين؟ والله الناشد علي زيدي عسى وعنا الله سبحانه وتعالى، هاي مناشده يعني خاصة. عسى استاذ علي زيدي رئيس الوزراء، عسى خليه يشوف رئيس وزراء العراق. اكو مواطن يمي عنده سبع بنات يقول ريوق ما اقدر اتريق. الحكومة العراقية خل تسمع، الفاسدين خلي يسمعون، المراجع خلي تسمع، ثورة الامام الحسين خلي تسمع. انا بالكاظميه رجل سبع بنات يقول ريوق ما عندي، سبع بنات يقول ما اتغدى. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل من سرق المواطن. سبع بنات يقول ما عندي ريوق اجيب لهم. اسمع يا رئيس الوزراء، كثر حملاتك على الفاسدين. هذا الريوق مال الاولاد هذول سرقوه اللي طبوا لهم البارحة بالخضراء وغيره وغيره وغيره. هاي المليارات مال ذول الاطفال اللي اخذوها، ريوق ما عنده. ثق برسول الله. وانا ما اعمل ما ادري واحد يحلف حتى زحمة والله العظيم. اسال الله. سبع بنات عندك؟ الله شاهد سبع ساعات شوف عينه، وايجار يشهد على ابنك وداعتك انت. عندي راس المال رعاية رهنته، رهنته دين مطلوب، جيب كوم ايجار ادفع منه، تكومت علي شو اسوي؟ راح قام يروح تشتغل؟ ماكو تك تك. كانت عندي سايبه اشتغل فيها سايبه. اي وينها؟ راحت باعوها. تكتب ماكو والله دور موت. الله شاهد، الله شاهد. نطلب من الناس الخيرة، نطلب من الناس يعني واحد اريد واحد يتكفل هذا الرجل. سبع بنات، سبع بنات يقول لك ما اقدر اتريق، ماكو ريوق اجيب. يعني شنو هاي؟ مواطن عراقي فلوسه قاعد تتطاشر، يوميا طالعين لنا مليار شاقين الكيس وواقع المليار، والمواطن ما عنده ريوق. بذات الله البارحة سمعنا بهذا الخبر. اي والله يعني فرحه عم والله لو ما محرم الله وكيلك اطلع بالشارع، بس والله فرحه يعني احتفال تحتفل فرحه. عم هذا قوت الشعب، هذا خطيه. هاي الشباب ليش هاي اندمرت؟ الله اكبر. ايش تحكي في السولف يا استاذ؟ والله بلوى بالحسين من خفي كان اعظم. اذا اسولف لك ثق بذات الله تدق على راسك. زين نقدر نجيك نصور لك، نسوي لك فد يعني نصور story على حياتك وعلى بناتك الصغار والكبار ما نطلعهم، ونريد نسوي لك حلقة حتى بلكة الناس. لا العفو استغفر الله. يوم كل من يا روحي يعني والله ما اعرف، بس هم اقدم لك مبلغ قادم تنتظر ان انا هاي مال يعني مال ابو عبد الله الحسين. والله يعني واحد يحترق دمه. سبع بنات صوره، لا خلي صوره. هاي سبع بنات، هذا الرجل عنده سبع بنات. صوره استاذ حسين، هذا الرجل عنده سبع بنات.